يا السلام عليكم الدراري البنات، كي دايرين؟ ça va؟ كي داير مع الوقت؟ كنتمنى لكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم عاوتاني في فيديو جديد. في هذا الفيديو الخوت غادي نمشيو للمعرض الامن الوطني، كاين في السلام، الطريق الوطنية رقم 1. غادي نكتشفوا شنو فيها، تابعوا مع الفيديو. et voilà الخوت، حنا يلاه وصلنا للمعرض الامن الوطني. غادي ندخلوا دابا، نتسناو حتى يفتحوا الابواب حيت كيفتحوا مع 10 الخوت. المهم ها هو الباب كاين لهيه، وكاينين التلاميذ ديال المدرسة حتى هما جايين باش يشوفوا هاد المعرض الخوت. يا سلام. المهم شوية وغادي ندخلوا. اول عرض بداو بها الخوت هو شرطه الخيالة. وهذا الخوت مجموعة من السيارات الجديدة للأمن الوطني. بوليسي مختصين في تفكيك القنابل. وهذا الخوت هي شرطة خيالة. وهاد المعدات الخوت كيستعملوهم البوليس إلا كان عندهم مهمة في شي جبل ولا مهمة إنقاذ. السلاح هذاك السلاح حقيقي. هكا الخوت كيتنكر sniper الى عندهم شي مهمة في السهول، وهكا كيتنكر الى عندهم شي مهمة في الصحراء. وهذا الخوت اللبسه اللي كيلبسوها البوليس الى غادي يفكوا شي قنبلة. المهمة ديال القنابل. وهذا الخوت بعض المعدات كيستعملوها البوليس للتعرف على نوع القنبلة أو حتى الإشعاعات النووية. voilà الخوت هما معدات آخرين الخوت، هما يا سلام البحث راس تحضير للخطر. وهذا الخوت هي الطوموبيلة ديال الشرطة السينوتقنية، شرطة الكلاب البوليسية. وهادو بعض المعدات اللي كيستعملوها وحدات التدخل السريع أو القوات الخاصة. وهما في drones أو اللي كيحامي على المرصد، هو في هذا هادشي كامل قوات خاصة. وهذا الخوت هي الطوموبيلة اللي كيستعملوها شرطة القوات الخاصة وبعض الطوموبيلات آخرين، كل طوموبيلة عندها الشرطة ديالها. ديال التدخل، وحدة التدخل السريع، وحدة التدخل السريع. هي الثانية الخط، هذه ديال وحدات التدخل السريع. voilà هذه الطوموبيل ديال الشرطة التقنية والعلمية الخوت، الشرطة التقنية والعلمية. هنا الخوت فضاء مسرح الجريمة، هنا كيشرحوا كيفاش كيديروا يحلوا الجريمة. كيفاش كيديروا يجبدوا البصمات والشعر وداكشي كلشي. شوف يلاه تهزات مسرح الجريمة، وهي الكاميرا مؤسسة الصف جوج تكوين الاتصال، معتمد على مؤسسة الصف جوج الاتصال على مستوى الاستقبال. وهذا الخوت هي السيارة الثانية للشرطة التقنية والعلمية. هاد السيارة الخوت مختصة أنها تدي أداة الجريمة مثل الفرديلة تستعمل في الجريمة أو السكين وما إلى ذلك. هي سيارة الشرطة التقنية والعلمية، هذه مجهزة خاصة بنقل وسائل الإثبات. وهذا الفضاء الخوت كيورينا فيه كيفاش كيتعرفوا على الأوراق المزورة، الأوراق المالية أو الشيك. مثلا هذه التسجيلات، وها هو الشيك المناسب. وهما الخوت هادو الكيمياء الشرعية، الشعر ولا ليه هادشي. إلا دار شي واحد جريمة كيجبدوه من غير من الشعرة ديالو. مثلا التسجيلات الخوت. وهنا الخوت داروا فيه فضاء للأطفال الصغار فاش يلعبوا. وهنا الخوت نخليكم مع عرض الكلاب البوليسية. وهنا الخوت نخليكم مع عرض فرق الدراجين. الجلابه راهم ديال المغرب، ديال بلادنا، وحنا كتشوفونا الان على المباشر من خلال la page de GSM Maroc تحت تصفيقاتكم وعلى اختيارات غنائية متنوعة امازيغيه سوسيه. السي هشام. ودابا نخليكم مع شرطة الموسيقية. ستتصور الى كاين شي جوج اطفال نساو واحد المحفظات ديالهم، هما في الرفقة ديال الاخوان هنا في la régie. الموسيقى المغربية. يلا وهنا نخليكم مع عرض فرق حمل السلاح. وهذا الخوت السيارة ديال الشرطة اللي كيديروا الحماية المقربة. وهذا الخوت الفضاء القيادة والتنسيق. دابا ملي كيشدك شي بوليسي كتعطيه la carte كيقولها لهادو وكيتحققوا من الهوية ديالك. وهذا الخوت بعض المواط اللي كيستعملوهم البوليس. كلهم BMW. وهاد البلاصة الخوت هي متحف الامن الوطني. وهذا الخوت هو السكانير اللي كيكون في المطارات. الخوت كيشد اي حاجة غير مسموح بها. وهناك الخوت كيراقبوا مراقبة لجواز السفر. هنا كلشي الجهة ديال المطار. ها هو السكانير. وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وهذا الخوت هي السيارة الجديدة للأمن الوطني بشراكة مع أمن الإمارات العربية. هاد السيارة الخوت فيها أكثر من 13 كاميرا وخدامة بالذكاء الاصطناعي، وفيها كاميرا في السقف ديالها كتشد 360 درجة، وسموها غايات، وقريب غادي تدخل المغرب إن شاء الله. المغربي بشراكة مع الأمن الوطني للإمارات العربية السعودية. يا سلام الخوت، هي Lion bit.